कारी मोहम्मद शाइक साहब, कारी अशफाक साहब के लिए एक फार्म लाइए। है? अच्छा ठीक। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल्लमा अरादू अन यखरुजू मिन्हा मिन गम्मिन उईदू फीहा। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق. إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وهدوا إلى الطيب من القول وهدوا إلى صراط الحميد. إن الذين كفروا ويصدون عن سبيل الله والمسجد الحرام الذي جعلناه للناس سواء العاكف فيه والباد ومن يرد فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم. بس أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. خلق السماوات والأرض بالحق يكبر الليل على النهار. بسم الله الرحمن الرحيم. خلق السماوات والأرض بالحق يكبر الليل على النهار ويكبر النهار على الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى ألا هو العزيز الغفار. خلقكم من نفس واحدة ثم جعل منها زوجها وأنزل لكم من الأنعام 8 أزواج يخلقكم في بطون أمهاتكم خلقا من بعد خلق في ظلمات 3 ذلكم الله ربكم له الملك لا إله إلا هو فأنى تصرفون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أمن يبدأ الخلق ثم يعيده. بسم الله الرحمن الرحيم.
أمن يبدأ الخلق ثم يعيده ثم إليه ترجعون. फिर से पढ़िए. أمن يبدأ الخلق ثم يعيده وهو أهون عليه ومن يرزقكم من السماء والأرض ومن يرزقكم من السماء والأرض أإله مع الله أمن يبدأ الخلق ثم يعيده ومن يرزقكم من السماء والأرض أإله مع الله تعالى الله عما يشركون. قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله وما يشعرون أيان يبعثون. حسبك وما يشعرون أيان युबअसून. कुरान मुक़द्दस में और कहाँ है जी? पारा नंबर 14 जी. कुल हातु बुरहानकुम इन कुंतुम सादिकीन. मिलती जुलती आयात करीमा कुरान में कहाँ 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 है? कुल हातु बुरहानकुम इन कुंतुम, पारा नंबर 20. हलिया पारा नंबर 2 में तशरीफ लाइए. हाफिज नंबर 15 माइक पर आए. हाफिज नंबर 15.